بص بقى يا عم الجوكر، يعني سيبك من ورق الكوتشينه واللعب وكل الكلام ده عشان عارف ان هو خفه يد. اختك مزنوقه وعايزه فلوس. بس كده عين. ايه يا عم اللي انت بتعمله ده؟ بتطلع لي ورق مجله، بقول لك عايزه فلوس. ماشي ادي معايا. ماشي. اصبر بص. 1 2 3 4 5. شوف هجيب لي فلوس ازاي من المجله. ايه ده؟ ايه ده؟ اوه اصلا انا عايز 10 جنيه اروح بيها. انا عايزه 5 جنيه منهم. طب انا بقول لك عايزه فلوس، بتطلع لي جنيهات مصريه. فين الدولارات؟ فين اليورو؟ هي انت حظك عامل لك ايه طيب؟ افتكروا يا جماعه كل اللي انتوا شفتوه ده خفه يد، انا هدفي بس انكم كلكم تكونوا مبسوطين. شكرا جدا.